البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيان؟ نهار جديد وفيديو جديد وروتين جديد. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم البنات، اليوم الروتين الثلاث قررت نشارك ندير معكم البنات. كنت غندير بالبوله البارح، ولكن ولدي كيقرا في العشية، صافي قلت خليته اليوم غادي يقرا في الصباح ويجيو نجمعوا عليها ان شاء الله. خليكم معايا غزالات ديالي. راه يسرتها البنات، درت البصله مطيشه، درتها باللحم الراس ديال البقري وصافي الغزالات ديالي، درت التوابل وصافي. دابا غادي نمرق ان شاء الله وندير الخضيره ديالي، خليكم معايا. الغزالات ديالي شفتوا حيمه الراس، بصيله ومطيشه تشحروا، صافي درت التوابل. غادي نمرق دابا وندير الخضرة ونخليها تتغلى. ها اللي رد البلبوله البنات، هي غسلتها 4 المرات وخليتها البنات كتشرب، ها هي شربات دابا البنات، غير ترمى صافي. غادي نمرق دابا ونخليتها تغلى ليا المريقه ديالي. ها اللي ان شاء الله البنات نرمي البلبوله ونخليها تفور الفوره الاولى. مازال الحال، مازال ايوب ما يجيش دابا، صافي قلت نردها على تيساع، خليكم معايا. صافي البنات مرقت بحال هكا، غادي ندير الخضيره اللي خاصها طيب اللي هي خيزو ولفت بحال هكا، خيزو ولفت البنات غنديرهم يطيبوا ونخلي القريعه هي اللي غنخليها حتى الفوره الاخيرة. صافي البنات بقاو هاد القريعات، ولادي راه كياكلوها خيزو، داكشي علاش كنكثر خيزو بزاف، وهادشي الاخر كناكلوه حنا البنات. صافي غنخليها تتغلى مزيان. ها اللي غادي نرمي ان شاء الله البلبوله، ها هي شو كيف كتشوفوا، ها هي مرطبه البنات ومغسوله وشربات البنات داك سميتو كامل داك الماء وصافي، خليكم معايا. المهم البنات انا درت البلبوله تتفور من بعد ما غلات ليا المريقه، صافي غادي نسد عليها ونخليها البنات شوية تفور مزيان. هلي نعاودها ان شاء الله البنات، تطلع فيها الفوره كاملة، هلي نعاودها تطلع فيها الفوره كاملة البنات، هلي نعاودها، خليكم معايا. المهم البنات ها هو فار الفوره الاولى، نعاودو جبت القصريه غادي نعاود فيها، خليكم معايا. شوفوا البنات المريقه الخضيره كطيب. صافي البنات هذا الكسكاس جبتو نكب فيه الماء بحال هكا، متخافوش منه، تيهبط هذاك الماء، يهبط مزيان، يهبط هذاك الماء، الماء بارد مرة بينا البنات، يهبط هذاك الماء في القصريه. صافي منها كتغسل النشا، منها كيتحل لينا هذا. صافي غنحطو في شي بينيه تقطر ونخوي القصريه ونرجع معاكم. كيحسب لي كنصور البنات الساعة ما كنتش كنصور، شاده التليفون هكا. المهم من بعد ما درت لها الماء راه تقلبات بحال هكا، غادي نعاودها البنات غير بشوية المانيت صافي، وغادي نديرها تفور الفوره الثانية. هلي في الفوره الاخيرة يعني الثالثة غندير لها شوية زيت البلدية والملحه صافي، باش هذيك الساعة منها غادي نسكي البنات. المهم دابا غادي نعاود نرجع معاكم بحال هكا، نديرها الماء نحل به وصافي ونديرها في الكسكاس. هانشوف المريقه كطيب صافي غزال ديالي، خليكم معايا. صافي البنات انا عاودت البلبوله، غادي نديرها دابا تفور الفوره الثانية صافي ان شاء الله، باش نعاود نسكي، نعاود لها الفوره الاخيرة ونعاودها لها بشوية الملحة والزيت البلدية، حنا عارفين البلبوله كتبغي الزيت البلدية وصافي الغزالات، ونسكي هذيك الساعة. المهم الغزالات ديالي راه الفوره الثانية هي تفورات، غادي نعاودو دابا ان شاء الله باش نسكي. غادي نحطو وغادي ندير هادو الربيع والقريعه طيب، هني نعاودو وندير ان شاء الله نديرو الفوره البنات باش نسكي معاكم. صافي الغزالات ديالي حليتو بالمعلقه بحال هكا، درت له الماء شوية، غادي ندير البنات ما عادش مع الدخان، هاد الزيت البلدية هو اللي بقى عندي، نكبو هنا بحال هكا كامل. صافي الغزالات ديالي غندير مليحة، خاصني نقص الملحة البنات، انا حيت كناكل الفانيد ديال الدقة corticoïdes مالح البنات، خاصني نقص الملحة وصافي غزالات ديالي بحال هكا. صافي وغادي ندير له واحد رشيشه الماء ونبدا يفور ان شاء الله، نرجع معكم من بين نسقي ان شاء الله. الغزالات ديالي ها هو الفار غادي نسقيه دابا، خليكم معايا الغزالات ديالي متعصبوا لهاد القفافل البنات اليوم. سلام البنات، اموركم بخير؟ انا رجعت معكم في الروتين ديال العشية البنات. ايوب عاوني حيد الطلامط حيت ما نقدرش نهز الحيف بوحدي، سمعوا ماكينة كتصبن، كنصبن الطلامط دابا بلاتي نشارك الغزالات ديالي. ما دوش على الروينه، راه كانوا متكين ولادي تماك. هانتو راه باقي الحوايج، باقي داكشي، هادوك المخد حيت هادوك اللي موسخين حيدتهم. صافي الغزالات ديالي، هادشي اللي كاين. الروينه البنات ما غنخملش دابا، تنرجع ان شاء الله للطبيب نهار الخميس ونشوف واش غادي يعطيني عاود الراحة ولا غادي يقول لي صافي. غير يعني حيت عطاني سيمانه ديال الراحه، قال لي ما ديري فيها حتى شي حاجه، حتى شي مجهود. قلت نحيد عليا البنات غير الطلامط نصبنهم وصافي. والحوايج داكشي راه البارح طويت الجهة ديال الاسلام ديال الماريو وديال اي طويتها هي وديالي داك النهار وصافي. هادشي اللي كان غزال ديالي، كل نهار كندير حاجه. دابا البنات حطيت العشاء ديالي، غنشاركو معاكم، بغيت تسمحوا لي غزال ديالي. ها حوايجي شوم هادو ديال هنا، دايرة الجاكيطات. صافي غزالات ديالي، الجهة ايوب البنات، شوفوا التريكو امر فيه محطوط. ايوب بعد مرات كيجبد وكيدير. هادو طويت ديال الاسلام البارح قاديتهم. هنا الجاكيطات ديال ايوب واسلام، وهادو الجاكيطات ديالي انا وامر، ماشي الجاكيطات غير سميتو. هادو ديال الاسلام البنات طويتهم البارح وصافي، ديال ايوب قاديتو دابا شي سيمانه راه عاود ترون هو ديالي. حيت البنات جبدت حوايج الصيف ها هما، حيدت داكشي ديال الخيط ديال البرد، خليت غير شي حاجة بحال هكا، بحال هاد القبيه وهاد اللبيسه هما اللي خليت في حوايج البرد وصافي. البنات ها هما حوايج الصيف، هنا السراول، وهادشي اللي كاين غزالات ديالي. هادو حوايج الدار جلالبي وصافي غزالات ديالي. صافي البنات ما كنتش نشارك معكم الماريو، غير قلت نشاركو معكم صافي. المهم الغزالات ديالي غادي دابا نشارك معكم غدايا الماكينه، عشايه انا الماكينة كتصبني، يعني الوجبة الثانية. كيف قلت لكم البنات كندير جوج الوجبات في النهار، الوجبة كناخذها مع الغداء ملي كيجي ايوب، والوجبه الثانية دابا كناخذها مع خديتها معطلة اليوم حتى 10:30 تاع الليل. خليكم. المهم الوجبة الثانية البنات هي هذه، فيها زليفه ديال الصوبه، فيها اغلبية هاد الصوبه فيها les choux مكور، طبيصه شلاضه فيها بطاطا ومطيشه وبصيله وشوية الربيع. هنا عندي جوج بيضات وعندي شوية الفواكه جافة، وهذا دانون البنات فيه شوية ديال بذور الشيا مخلطين، راه من قبيلة وانا خلطتهم كل راه دابا باش كتنفخ ديك بذور الشيا صافي. هذا هو الغداء العشاء ديالي ديال اليوم، خليكم معايا انا نرجع معكم. المهم الغزالة ديالي هنا جبنا شوية البصله نصايبو ايوب، غسلته مزيان. عرفتي شحال فيه تاع التراب البنات؟ بزاف. صافي غسلتو البنات، غادي نديرو في الميكات، نديرو في الثلاجة في ال congélateur وصافي. بالنسبة للعشاء البنات درت ليهم هذا بيض ومطيشه، البوطه عندي موسخه ما غسلتش الماعن، غنتعشى ونغسل الماعن. المهم البنات ما غنصورش معاكم الماعن داكشي كنغسلهم، حيت كانت صباح ليا الدار نقية كيجي داك الجمعة صافي كنوض الديهات. درت لهم شوية البيض ومطيشه البنات وما رجعتش بركة الغزالات ديالي. وهادشي اللي كاين انا، هادشي اللي كاين البنات. المهم عجبكم la vidéo ديال اليوم، ما تنسونيش من لايكاتكم ومن دعمكم وتعاليقكم الزوينة، وتابونوا في القناة اللي ما مابونيش في القناه، فعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. خليوا لي واحد ال commentaire، واللي تفرجت في la vidéo الله يسهل عليكم تخلي j'aime ما تنساهش باش يطلع الفيديو للناس اخرين. والسلام عليكم حتى la vidéo الجاي ان شاء الله. تصبحوا على خير، تصبحوا على خير.